بقاو لينا جوج ديال لي كيسيون اللي قال لك حسب ليا الكوفيسيون سيزونيي اي سويت، والكيسيون اللي قال لك حسب ليا اكس تي كوريجي دي فارياسيون سيزونيير في 2017 التريمستر الثاني. دونك دابا هنايا انا نورمالمون في لي سيري كرونولوجيك فاش كنبغي نحسب دوك لي كوفيسيون سيزونيي اولا باش كنبغي نكوريجي لا سيري كنبغي نإليميني ديك لا سيزوناليتي. ليطاب الاولى هي كنحسب لا طوندونس. دونك اول ايطاب هي كنإستيمي ديك ليكواسيون ديال اش ديال لا طوندونس. دونك سي تي ديك ليكواسيون ديال لا طوندونس، يعني ديك لا طوندونس سي تي. كاينين دو كا كيف ما شفنا، سوا تيقول لك راه اون لا كونسيدير كوم اون كورب، كندير لا ميثود ديال لي مويان موبيل باش كنحسب دوك لي فالور ديال لا طوندونس، سوا كيقول لك راه كنعتبروها اون دروات. اي دونك انت خصك ديك الساعه تيستيمي ديك لا فونكسيون ديك ليكواسيون ديال لا دروات اللي هي ا تي بلس بي. وهادشي اللي درنا في لي كيسيون اللي من قبل، هي اننا استيمينا ديك سي تي كتساوي ا تي بلس بي. وشنو كنا لقيناها؟ لقينا بلي ا كتساوي هي 987.7، اي دونك سي تي كتساوي هي 987.7 مضروبة في تي زائد لوردوني على لوريجين اللي هو 2052.8. اي دونك انا هنايا دابا تنخدم دابا لا ميثود اون جينيرال. كيفاش انا كندير نخدم؟ ولكن في الكيسيون ديال لي زيكزامان راه البروف ما تيقولش كدير ليا الطابلو وحسب ليا هاد لي فالور كاملين. دابا حنا شنو غادي نديرو؟ غنخدمو ونحسبو لي فالور كاملين، وفاش غادي نساليو ديك الساعه غادي نشوفو في الكاستيون شنو مطلوب منا وكيفاش نديرو نخدموها ديريكتومون بلا ما ندوزو من هاد لي زيتاب كاملين. دونك نورمالمون قلنا اول ايتاب هي كنحسب داك لا توندونس. اي دونك هنا لا توندونس باغ اكزومبل اعتبرناها كوم اون دروات. اي دونك هنا في هاد لي فالور ديال لا توندونس شنو غادي ندير؟ غادي نشد هاد 987.7 مضروبه في واحد زائد 2052.8 ونحطها هنا. علاش؟ حيت هنا شنو عندي تي كتساوي واحد، فوالا. دونك تي كتساوي واحد، دونك هنا غادي نعوض باش تي باش نعوضها بواحد. دونك 987.7 مضروبة في واحد زائد 2052.8 ونحطها هنا. عاوتاني هنا شنو عندي تي كتساوي جوج، دونك هنا غادي نعوض تي باش بجوج. دونك 987.7 مضروبة في جوج ونزيد على 2052.8. عاوتاني تي كتساوي 3، دونك لا ميم شوز كنبقى هابط حتى ل 9. دونك هنا كاينه واحد ليكواسيون ولا كاينه واحد الفونكسيون في الكالكولاتريس اللي يمكن ليها تعطيك داك لا توندونس ديريكتومون. كتدخل ليها غير الفونكسيون ديالك وهي كتعطيك دونك انا حيت بغيت هاد لي فالور باش نشرح لكم بهم، دونك غادي نخدم نديرها في الكالكولاتريس باش تعطيني لي فالور نيشان. دونك بالنسبه الا بغيتي لي فالور نيشان راه ديجا كاين فيديو اللي خدمت فيه في الكالكول كيفاش تجبد دوك لي فالور نيشان. دونك عندي ليكواسيون ديالي هي 987.7 نضربها في تي اللي نسميها انايا اكس في الكالكول ديالي 2052.8. دونك فوالا. اي دونك هنا عندي الفالور الاولى هي فوالا الفالور الاولى هي 3040.5 4028.2 5015.9 6003.6 6991.3 7979 فوالا 6966 بلاتي 8966.7 9954.4 و 10942. دونك هادي هي لا طوندونس ديالي، هادي هي ليطاب الاولى. ليطاب الثانيه شنو كندير؟ كاينين دو كا، سوا الموديل اديتيف ولا الموديل ملتيبليكاتيف. دابا حنا في هاد لوكا شنو عطينا موديل كي ملتيبليكاتيف. حيت ديجا في لا كيسيون شنو قالك غوتونو ان شيما ملتيبليكاتيف بور لا سيري اكس تي. في لا كيسيون 38 قالك غوتونو ان شيما ملتيبليكاتيف بور لا سيري اكس تي. الوغ فاش كتكون عندي شيما ملتيبليكاتيف شنو كندير؟ كنزيد واحد الخانه اللي كنسميها، كنشد هذاك الفاريابل ديالي اللي هو اكس تي غنقسمو على اش؟ على لا طوندونس. هذه في الحاله ديال اش؟ هذه في الحاله ديال ملتيبليكاتيف. ولكن في الحاله ديال اديتيف، يعني فاش يكون عندي موديل كي اديتيف شنو ندير اكس تي موان فوالا اكس تي موان سي تي صافي. دونك هذه في لوكا ديال اديتيف. ولكن دابا حنا فاش خدامين؟ دابا حنا خدامين فايش؟ في الملتيبليكاتيف. دونك غندير اكس تي سور سي تي. دونك اكس تي سور سي تي غادي ندير 3.2 هنايا 3.2 مقسوم على اش؟ على 3040.25. هنا لا ميم شوز 4.8 مقسوم على 4028.2 وانا غادي صافي مزيان. دونك هنايا
ماشي. دونك فوالا، دونك غادي نديرو اكس تي سور سي تي. دونك فوالا، دونك 3.2 مقسومة على 3040.5، دونك هي 0.00 عاوتاني، لا 0.001 105، دونك 0.00105. هنا عاوتاني لا ميم شوز، غادي ندير 4.8 مقسومة على 4028.2، عاوتاني 5.1 مقسومة على هادي مقسومة على هادي، فوالا. دونك يعطيوني دي فالور هنايا باش منطولش في الفيديو، دونك راه باين الحساب كيفاش كندير، صافي مزيان. دونك دابا ليطاب الاخرى شناهي؟ هما دوك لي كوفيسيون سيزونيي. دابا دوك لي كوفيسيون سيزونيي ديالي شنو هما؟ هما اس تي، كنرمزو ليهم حنا ب اس تي. دونك هنا كل بروف ولا نوطاسيون ديالو، غير في هاد لوكا ديال هاد ليكزامان البروف كيرمز ليهم تيدير لك اس تي. اما راه لي نوطاسيون ماشي مشكل، المهم هو تفهم لا غولاسيون والحساب كيفاش كنديرو ليه. دونك هذا راه هو اس 1 وهذا هو اس 2، دونك حيتاش هنايا كنمشي بحال هكا 3، دونك هذا هو اس 3 4، هذا هو اس 4 اس 5 اس 6، وهادي اس 7، وهادي اس 8، هادي اس 9. دابا واحد القضيه، قلنا فاش كيكون عندي لا صيغه ديالي باغ اكزومبل، دابا انا مقسمها على 3، دونك غادي نحسب 3 ديال لي كوفيسيون سيزوني. عندي الكوفيسيون سيزوني الاول نسميوه بحال هكا اس واحد، هذا هو الكوفيسيون سيزوني الاول. وعندي الكوفيسيون سيزوني الثاني اللي هو اس جوج، وعندي الكوفيسيون سيزوني الثالث اللي هو اس 3. صافي مزيان. دونك هادو هما لي كوفيسيون سيزوني. دابا هاد لي كوفيسيون سيزوني انا كنحسبهم ابار، دونك كنحسبهم بحال هكا في الورقه ديالي، عاد كنحطهم في الطابلو. علاش؟ حيتاش الكوفيسيون سيزوني ديال الاول ديالاش راه هو ديال بحال قلتي ديال الكوادغيمستر الاول ديال العام الاول، وديال الكوادغيمستر الاول ديال العام الثاني اللي هو تي كتساوي 4. حيتاش انا شنو عندي 2017 تي 1، دونك 2017 تي 2، 2017 تي 3، 2018 تي 1، عاوتاني 2018 تي 2، 2018 تي 3، 2019 تي 1. دونك هاد اس 1 الكوفيسيون سيزوني الاول راه هو الكوفيسيون سيزوني ديال تي ايكالا 1، ديال تي ايكالا 4، ديال تي ايكالا 7. داكشي علاش كنديرو هاد اس على بويسونس 1 اللي هي الكوفيسيون سيزوني الاول، راه هو اس 1 هي لا فالور اللي كنحطو هنا، ونفسها كنعاودو نكوبيوها وكنحطوها فين؟ كنحطوها هنايا ديال التريمستر الاول، ديال بالحق الكوادريمستر الاول ديال العام الثاني، اللي كتساوي ليا هي اس 4. وشنو كتساوي؟ هي اس 7. صافي مزيان. عاوتاني لا ميم شوز بالنسبه للكوادريمستر اولا لا بيريود الثانيه في العام الاول اللي هي شنو عندي؟ هي اس 2، دونك هي اس 2. ولا بيريود الثانيه ديال العام الثاني اللي هي اس 5، ولا بيريود الثانيه ديال العام الثالث اللي هي اس 8. دونك عاوتاني اس 3 لا ميم شوز هي اس 3 اللي كتساوي هي اس 6 واللي كتساوي هي اس 9. دابا فهموني كيفاش. دابا حنا شنو كنديرو؟ برومييرمون كنحسبوا هاد اس 1 وكنحسبوا هاد اس 2 وكنحسبوا هاد اس 3. هاد اس 1 باغ اكزومبل لقيناها كتساوي 2، دونك شنو غادي ندير في اس 1؟ شنو ندير هنايا؟ لا فالور اللي نحط هنا هي 2. عاوتاني نمشي لاس 4 نفس لا فالور غادي نعاود نكوبيها هي 2. عاوتاني هنا في اس 7 نعاود 2. هنا باغ اكزومبل لقينا كيساوي 3، دونك هنا لا ميم شوز في اس 2 ندير 3 هنا 3 هنا 3 بحال هكا كنكوبي لي فالور ديالي. هنا اس 3 باغ اكزومبل لقيناها هي 4، دونك هنا 4 4 4. صافي مزيان. دونك دابا بقات لنا خاصنا واحد الحاجه، شنو هي كيفاش ندير نحسب انا هاد الكوفيسيون سيزوني. دونك هاد لي كوفيسيون سيزوني كيفاش كندير نحسبهم؟ فوالا نمشي نمسح هادشي هذا اللي درنا هنايا، فوالا. دونك هنا عندي اس 9. دونك هاد الكوفيسيون سيزوني شنو كيساوي؟ هنايا كنمشي كناخد هاد لي فالور ديال اكس تي سي تي. دونك هنايا شنو عندنا اس 1 اس 4 اس 7، يعني لا بيريود الاولى، لا بيريود الرابعه، لا بيريود السابعه. شنو كندير؟ كناخد دوك لي فالور وكندير ما بيناتهم لا موين. دونك باغ اكزومبل في لو كا ديال ملتيبليكاتيف كنكون ديجا حاسب اكس تي على سي تي. قلنا في لو كا ديال اديتيف كندير اكس تي موان سي تي. دونك هاد لو كا عندي ملتيبليكاتيف، دونك شنو ناخد؟ غناخد اكس 1 على سي 1 ياك، وغادي نزيد عليها شنو؟ لا فالور عاوتاني، حيت دابا انا كنحسب الكوفيسيون ديال لا بيريود الاولى في شاك اني. دونك انا غادي ناخد دوك y اكس تي سور سي تي ديال الكوادريمستر الاول ديال كل عام. هنا عاوتاني ناخد هاد لا فالور اللي كاينه هنايا، شحال هي اكس 4 سور سي 4. عاوتاني غادي نزيد ناخد هاد لا فالور اللي لقيتها هنايا ديال اكس تي سور سي تي، لا فالور ديال تي كتساوي 7، دونك اللي هي اكس 7 سور سي 7. وغادي نقسم على على 3. خديت 3 ديال لي فالور ونقسم على 3، خديت 2 ديال لي فالور ونقسم على 2. المهم هو انني كندير لا موين. عاوتاني هنايا لا ميم شوز. شنو غادي ناخد؟ غادي ناخد هاد اكس تي
سور سي تي اللي خرجت لي هنا، وغادي نزيد على اكس تي سور سي تي اللي خرجت لي هنا، وغادي نزيد على اكس تي سور سي تي اللي خرجت لي هنا، وندير لا موين ونقسم هادي على هادي. عاوتاني هنايا لا ميم شوز، غادي ندير اكس تي سور سي تي اللي خرجت لي هنا، اكس تي سور سي تي اللي خرجت هنا، واكس تي سور سي تي اللي خرجت هنا، غنجمعهم ياك، وغادي نقسم على 3 وغادي يعطيني الكوفيسيون سيزونيي ديال 3. دونك كوفيسيون سيزونيي ديال اس 3. فوالا. دابا هو في لا كيسيون البروف شنو قال لك؟ قال لك سي سيتي اون دروات، دونك فهاد لوكا قال لك زعما اعتبرنا بلي سيتي اون دروات، يعني غادي نخدم بهاد لي فالور لي استيمينا اون فونكسيون ديال لا دروات ديال اون فونكسيون ديال ليكواسيون ديال لا دروات ديال لا توندونس. قال لك لو كوفيسيون سيزونيي اس 8. دونك شنو هو اس 8؟ اس 8 راه هو اس 2 اللي هو الكوفيسيون سيزونيي ديال لا بيريود الثانيه في كل عام. دونك هنا شنو غادي ناخذ؟ ناخذ هاد لي فالور اللي بالحمر، يعني كوريسبون ا تي كتساوي 2. دونك غناخذ هاد لا فالور، غنزيد عليها هاد لا فالور، غنزيد عليها هاد لا فالور، غادي نقسمهم على اش؟ على 3، وغادي تعطيني الكوفيسيون سيزوني ديالي اللي هو 0.935. دونك بالنسبه لهاد لا بيريود فاش كندير لا موين ديال دوك اكس تي سور سي تي اولا اكس تي موان سي تي، راه بحال الاديتيف بحال الملتيبليكاتيف، غير في الملتيبليكاتيف كنكون ديجا حاسب انايا اكس تي سور سي تي، وفي لوكا ديال الاديتيف راه تنكون ديجا حاسب اكس تي موان سي تي. صافي مزيان. هادو بالنسبه لي كوفيسيون سيزوني، قلنا نفسهم كنكوبيهم هنايا. باغ اكزومبل هنايا الاس 2 كيساوي الاس 2 كيساوي الاس 5 كيساوي الاس 8 خرج ليا هو 0.935. دونك هنا راه غادي نحط 0.935 ونعاوتاني 0.935 ونعاوتاني 0.935. صافي مزيان. دونك هادي بالنسبه لهاد لا كيسيون 39. بالنسبه لا كيسيون 40 قال لك لا فالور دو اكس تي كوريجي دي فارياسيون سيزونيي pour 2017 T2. دونك برومييرمون 2017 T2 في كاينه حنايا برومييرمون تي كتساوي 1 بادين في 2017 T1، وفي تي ايكالا 2 عندي هي 2017 T2. دونك هنايا شنو كندير؟ في لو كا ديال ملتيبليكاتيف كنشد لا سيري ديالي بروت وكنقسمها على ايش؟ على داك الكوفيسيون سيزوني. باغ اكزومبل انايا باغي على حسب عاوتاني تريمستر، على حسب عاوتاني كوادريمستر في هاد لو كا، دونك كنقسمها على ايش؟ على الكوفيسيون سيزوني. في لوكا ديال ملتيبليكاتيف، في لوكا ديال اديتيف كندير اكس تي موان داك الكوفيسيون سيزوني. دابا حنا فاش خدامين في لوكا ديال ملتيبليكاتيف ياك، وقلنا في 2017 تي 2 دونك غادي ناخذ في 2017 تي 2 لا فالور ديال اكس تي. شحال هي لا فالور ديال اكس تي؟ هي 4.8. دونك غادي ناخذ دونك ها هي اكس كوريجي اولا كيديرها هنايا كوريجي دي فارياسيون سيزوني ديال 2017 تي 2 كتساوي ليا هي اكس ديال 2017 تي 2 ديال اكس 2. فوالا 2017 تي 2 لا فالور بغيت اللي هي 4.8. وعلاش نقسمها على الكوفيسيون سيزوني؟ ولكن بالحق اين كوفيسيون سيزوني؟ واش الكوفيسيون سيزوني الاول ولا الثاني ولا الثالث؟ دونك في هاد لوكا شنو عندي؟ دونك في هاد لوكا شنو عندي انايا 2017 تي 2 يعني لا بيريود الثانيه. دونك غادي نقسمها على ايش؟ على الكوفيسيون سيزوني الثاني اللي حسبت ونيت اللي بروف عطاك في لا كيسيون اللي قبل انك تحسبو اللي هو 0.935. دونك الا شدينا 4.8 قسمناها على 0.935 دونك غادي تعطينا هي 5.133. وكما قلت لكم خصنا نضربو في 1000 حيت قالك لي دوني سون اون ميليي دو درهم. الا ضربتيها في 1000 غتعطيك 5133. بروف عاطي 5132. دونك ابوبخي راهم تقريبا قراب. دونك هذيك هي لا ريبونس كوريكت.